اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم حبايب قلبي، شلونكم، شو اخباركم؟ اليوم عندنا هذا البيت كملناه شغل، أرضية مرمر وهزارة هاي النعلة السوداء، إن شاء الله ينال إعجابكم. هذا شغل أخوكم وخادمكم أمجد الفتلاوي. هاي عندنا الأرضية مرمر أفيون. هنا عندنا المطبخ. هذا المطبخ حبايب قلبي، سيراميك عندي. هاي عندنا هنا الدرج، نصور لكم الحمام جوا، يلا نصعد للدرج. هذا منور خارجي بس بعد متروس قرار لين الجماعة جاي يغسلون. المصعد للطابق الفوق. هذا عندنا الدرج حبايب قلبي. الدرج طبعا بورسلين 3 سنتيم، الباية بورسلين وليس مرمر. عندنا هذا الحمام فوق سيراميك هندي. هاي صالة صغيرة. عندنا طابق الفوق بورسلين حبايب قلبي. هاي زنوبة خاتلة هنا، أخاف تطلع التصوير. اليوم جاية وياي، جبتها للسوق أخذ لها ملابس وجينا للبيت. هاي غرفة عندنا. غرفة ثانية هم صغيرة. هذا الدرج مال الطابق الثالث، درج مال الطابق الثالث. هذا أساعدكم بالدرج مال الطابق الثالث. هاي عندنا فوق البيتونة وعندنا غرفة. وحبايب قلبي هاي صار عندنا شوية عالي لأن بوري مال أمطار، بوري مال أمطار وغطيناه سويناه فشلون البواية يعني ضاع جوا البوري. وهاي غرفة ثالثة. حبايب قلبي إن شاء الله الشغل ينال إعجابكم، شغل أخوكم الصغير أمجد الفتلاوي، وأكون خادمكم وممنونكم، وأشكر تعليقاتكم اشتراكاتكم بالقناة. أهم شيء الاشتراك بالقناة على مود أي شيء أصوره جديد تشوفوه أول بأول. إن شاء الله ينال إعجابكم هذا العمل البسيط. يستاهل ابو جعفر، يستاهل اخونا سيوفي ابو جعفر الغالي، يستاهل هذا الشغل ويستاهل هذا البيت، وان شاء الله يتم عليه بالخير والبركة. طبعا حبايب قلب الطارمة بعدها ما منظفيها عدل، يعني هل ما صورتها لكم. يلا حبايب قلبي، ان شاء الله الشغل ينال اعجابكم، وما تنسونا بالاشتراك بالقناة وال like، اهم شيء الاعجاب بالقناة واشتراككم حبايب قلب الغوالي. في امان الله.